هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. مقدمة: إذا كنت تواجه الخطأ 39 في جهاز ثيرموميكس Tm31، فهذا يعني أن هناك مشكلة في لوحة الطاقة. هذه المشكلة قد تؤدي إلى تعطيل الجهاز وعدم قدرته على العمل بشكل صحيح. في هذا الدليل سنقوم بتحديد الأسباب المحتملة لهذا الخطأ، وسنقدم لك خطوات عملية لإصلاحه. تشخيص المشكلة: قبل البدء في عملية الإصلاح يجب عليك إجراء تشخيص للخطأ 39. يمكنك ذلك من خلال التأكد من توصيل الجهاز بشكل صحيح، فحص كابل الطاقة والتأكد من عدم وجود تلف، التحقق من مكونات الجهاز الأخرى مثل المحرك والمفاتيح. إذا لم تتمكن من تحديد المشكلة، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. كل ما عليك هو التواصل معنا لجدولة موعد. استلام الجهاز من المنزل: إذا كنت بحاجة إلى إصلاح جهازك، يمكنك الاستفادة من خدمة استلام الجهاز من منزلك. نحن نقدم هذه الخدمة لتسهيل الأمر عليك، حيث سنقوم بأخذ جهازك وإجراء الفحوصات اللازمة وتقديم تقرير مفصل عن حالة الجهاز. تقدير التكلفة: بعد إجراء الفحص سنقوم بتزويدك بتقدير التكلفة للإصلاح. يشمل هذا التقدير تكلفة قطع الغيار إذا كانت هناك حاجة لاستبدال لوحة الطاقة أو أي مكونات أخرى، تكلفة العمل الذي سيقوم به الفني لإصلاح الجهاز، أي رسوم إضافية قد تنشأ نتيجة الإصلاح. إجراءات الإصلاح: إذا قمت بالموافقة على التقدير، سيبدأ الفني في عملية الإصلاح، والتي تتضمن فتح الجهاز بعناية، استبدال لوحة الطاقة إذا كانت تالفة، فحص جميع المكونات الأخرى لضمان عدم وجود مشاكل أخرى، إعادة تجميع الجهاز واختباره للتأكد من أنه يعمل بشكل صحيح. نصائح للحفاظ على الجهاز: بعد إصلاح جهازك، هناك بعض النصائح التي يمكن أن تساعدك في الحفاظ على أداء جهاز ثيرموميكس Tm31 على المدى الطويل. تأكد من عدم استخدام الجهاز في بيئات رطبة أو غير مناسبة. قم بتنظيف الجهاز بانتظام واتباع تعليمات الاستخدام. تجنب تحميل الجهاز بأوزان ثقيلة أو استخدامه بشكل غير صحيح. في النهاية، إذا كنت بحاجة إلى مساعدة إضافية أو استفسارات حول جهاز ثيرموميكس Tm31، لا تتردد في التواصل معنا. نحن هنا لمساعدتك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.